السلام عليكم الاخوات، واش راكم؟ بخير؟ ان شاء الله تكونوا مهنين وصحة جيده. انا بخير الحمد لله. قبل ما نبدا نصلوا على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، صلوا على النبي. شوفوا اليوم العيد، راكم تعرفوا رانا مع تحضيرات العيد الاضحى، ربي ان شاء الله نحقوا بخير نكونوا بصحتنا. رايحة ندير لكم حلوة تاع بوسولات مسو، زدت لها مكون واحد اخر. قبل ما نبداو واش عندنا نقول لكم كامل المقادير. عندنا 3 حبات بيض، هنايا درت 3 خاطرش شوية صغار، اللي عندها بيض كبير دير 2 حبات. 3 حبات بيض، دائما نقول البنات العواتق المبتدئات يشلوه البيض، لازم يتشل بالماء. راني نكسر فيهم 3 حبات، قلت لكم اللي عندها 2 كبار دير 2. نبدا نخلط فيهم مع فنجان يكون كبير تاع سكر، هذا فنجان كبير خاطرش رايحة نسكرها، ما نحبوش بزاف الحلاوة، قيس 3 مغارف كبار. اللي عندها السكر ناعم دير، اللي عندها داك cristallisé تاع القهوة دير. هنا راني نحط مغرف la vanille كبيرة وقريصه ملح. دائما بنات مبتدئات، حنا كبار نعرفو، كاين صغار ما يعرفوش يتعلموا، لازم نديرو في الحلوة قريصه ملح باش ما تجيش صامته، تعدل لنا الذوق. هنا رايحة نخلط هذاك السكر اللي حطيته والبيض la vanille بال fouet، اللي تحب بال batteur دير بال batteur كيما تحبي. انا بال fouet قعدت نخلط مليح حتى يذوب هذاك السكر، ضربه مليح يذوب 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 باش ما يقعدش محربب. قلت لكم اللي عندها الناعم دير كيما تحبي. هاد الحلوة ساهله خفيفة للعيد، ديريها نص ساعة كنت وجدتها. كي خلطت هذاك السكر مع البيض رايحة ندير 2 مغارف كبار تاع مارغرين، ها 2 مغارف كبار ندير لها مارغرين وندير لها الزيت، تجي مبسه طرية ولا غردو في الفم. كنت هذاك خرجوها الزبدة من قبل، انا خرجتها هكاك ربع ساعة من قبل، كانت شوية شاده روحها بصح دابت لي بال fouet، درت لها دابت. راني نخلط فيها هذيك الزبدة، خلطتها مليح مع هذاك السكر قلت لكم والبيض، خلطت مليح مليح. ان شاء الله تسيوها وتجربوها وتعجبكم. هذا فنجان كبير تاع الزيت، زدت لها فنجان كبير. اللي دير كاس تاع غازوز هكذا نص، ما تلحقوش للنص، même pas نص كاس زيت، فوق الربع. نحط هذاك الزيت دائما نحطوه بشوية بشوية وخلطوه باش كي نديروا الحلوة ما يخرج هذاك الزيت. الحلويات اللي فيها الزيت لازم يتخلط مليح حتى يولي ما يبانش، خاطر شو كان ما تخلطوش كي نشكلوا هذوك les boules تلقاو الزيت خرج لكم، الحلوة تجي يابسة. راني نخلط مليح، انا خلطت مليح الزيت حتى ولا ما يبانش، وحطيت بشوية. البنات اخوات اللي يتبعوني حطوا بشوية بشوية حتى نكملوا هذاك الفنجان الكبير تاع الزيت. هنا واش درت، عندي la maïzena. المايزينا تان تخفف الكاطو، انا في الكاطو دائما نديرها ما تخطينيش، دائما الكاطو يجي طري بها. درت 2 مغارف كبار مايزينا، وهنا كيما راني نوريكم خميره كيميائية la levure chimique تاع الكاطو، ديروا نص paquet، ما درتش كاع paquet، ديروا نص. خلط هذيك المايزينا نشاء الذرة يقولوا لها دول العربية مع هذيك الخميره la levure، راني نخلط bien مع الزيت مع الزبدة، خلطوا مليح بال batteur تمتم صح بال fouet، خلطوا ما تخلوش الزيت يقعد. هذه هي نصيحة نقول لكم، نقولها لكم، الزيت لازم يدخل مع الزبدة bien. هنا واش عندي، عندي 2 noix de coco محمص. كاين يحب اللي عندها جلجلان دير جلجلان، اللي عندها كاوكاو مرحي دير. انا عندي هذا noix de coco جوز الهند، درت 3 مغارف كبار محمصين، راكم تشوفوا محمصين، الموجود اللي في الدار اللي عندك ديري. انا لو كان عندي كاوكاو ولا جلجلان درت، لقيت noix de coco قلت نديرها وجات بنينه الحق. الموجود في الدار العبد يدير. هنا بديت نحط في الفارينه، الفارينه دائما صيروها الاخوات باش يجي الكاطو خفيف، soit الخبز تاع الدار soit المطلوع، الكاطو يجي خفيف. وهاي cachetée شوفوا بصح نصيروها. اني نحط بشوية، ما عنديش المقدار يقول لكم، حطوا حتى تولي عجينه طرية، لموها تلقاوها طرية في يدكم، حبسوا. ان شاء الله نعيدوا بالخير والصحة ولهنا. اللي شرا الكبش مبروك عليه، اللي ما شراش العقوبة العام الجاي ان شاء الله. والعيد الكبير شتو نديروا حلويات ساهلين، حلويات جافة، هذه حلويات جافة واللي يقدر يدير. بصح العيد تاع الكبش نديروا حاجات خفاف، زوج نوال اللي تقدر تلت نوال تاع هذا تاع الكبش، بصح نديرو يجيك شي واحد نحطوه لوليداتنا صبحة العيد نشربوا الحليب. حنا كبار الحق ونحبوا الحلويات. راني نوريكم مازالت جارية، زدت الفارينه ما عنديش ما نقولكمش شحال، حطوا حتى تتلم، حتى تتلم. ودائما نقول لكم ديروا غير صباعتيكم باش ما تعلقش، parce que كي ديروا تكون تولي ما تجيش طرية، ما تجيش تقروش. هاني لم فيها بصبعتيه ونمسح بهذاك الطبسي، دائما نقوه. ناس بكري يقول لكم مسحوا الجفنه، كانوا يقول لنا يا عجوزتي الله يرحمها يما تقول لكم نقوا الجفنه تاعكم ما تخلوهاش موسخه بالعجين. هاني لميتها ولات طرية، حكمت ال papier film alimentaire هذا غطيتها باش ما تطلقش الزيت، ما تيبش. السخانه دائما حلوة نغطوها، السخانه ولا البرد الحلوة تتغطى. حطيتها وال four يسخن، كي كنت ندير فارينه شعلت على ال four، شعلو دائما ال four من قبل، لازم يكون سخون، خاطر لو كان يكون بارد الحلوة بارد الحلوة تيبس لكم. هنا راني نحط لي des boulettes صغار، عينكم ميزانكم. انا مالفا ندير الحلوة اللي تحب توزن 20 25، ماشي كبيرة بزاف. انا عيني ميزاني درت des boulettes صغار قيس حبه جوزه صغيرة، وزيد تخمل مع داك نص paquet la levure، ما تخملش بزاف شوية تجي الشكل تاعها شباب. دوك تشوفوها كي طيب. راني ندير des boulettes ونحطهم بلاطيهم شوية ماشي بزاف. درت papier cuisson اللي ما عندهاش ترش بالفارينه وتدخلها في ال four طيب. يعني غير مع les boulettes، وجات الله يبارك 38 حبه قريب 40 تسكه هاد الحلوة الله يبارك تسكه. ان شاء الله تسيوها ديروها وتعجبوها تعجبكم. ما تنسونيش ب j'aime، abonner في مطبخ وروتينات مليكة. نشكر كامل المتتبعات اللي يتبعوني، يعلقوا لي يعطيهم الصحة على التعليقات الشابة هذيك كيما نتوما، ربي يخليكم يعطيكم ما في قلبكم. واللي دخلوا جدد مرحبا بهم. هنا الحلوة طابت من تحت تكون صفرة شوية، تاخذ لون doré قليل، ومن بعد شالولها من الفوق شوية صفارت لي نحيتها. هنا عندي ماء الزهر غطستها، دخلوها برك خرجوها، نشفتها papier هذا absorbant، ومن بعد هاتيك درتها sucre glace، هذا سكر ناعم غربلوه باش ما يقعدش مكربل. راني نغطس فيها ونستفها مع الاخر، رشيت عليها السكر بالصفايه، جات طرية ولا اروع. دوك تشوفوا في الطبسين نحط فيها وخرجت لي الله يبارك تسكه. سيوها للعيد خفيفة سهلة ولا ما تشد الوقت. هذه مع نزيدو حلوة زوج تلت نوال، زوج نوال الله يبارك، كل واحد واش يقدر، اللي تحب دير في دارها الحلوة اللي تحب ديرها. بصح العيد الكبير يقول لك الكبش حنا والفنا نديرو. هنا ستفتها في طبسي، شوفوا جات ولا اروع. راح نقسم لكم حبه، جات طرية تذوب في الفم. شوفوا ما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام.